Hold up. Yeah. Swirl. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم سيوف العراقي من قناة ماستر جيم. اليوم جاكم فيديو جديد عن لعبة مودرن كومبات 5، gameplay بسيط، معركة الفريق. طبعا هذا اول فيديو انشره بالقناة، اول فيديو انشره بالقناة. طبعا اليوم gameplay بال PKC الرابع. الصراحة ال PKC الرابع سلاح خرافي. طبعا اني راح انزلكم اني فيديو عن فيديوهات، العفو، عن العاب عديدة مثل سلسلة ماينكرافت، انزل همين السلاسل، وراح اسوي سلسلة على لعبة مودرن كومبات 5 همين، لان انا اكثر لعبة احبها هي مودرن كومبات 5 وكلاش اوف كلانس. طبعا راح اسوي سلاسل مثل الالعاب، وراح اسوي جدول خاص للقناة عن الفيديوهات، اي شي فيديو سلسلة. اوه، شيل شيل، قلت له هذا ال noob. لا، الصاروخ مال البازوكا جابه بصفي. عيدوا المقطع وشوفوا منه ضربها، مبين الصاروخ. المهم شباب، ما علينا بي، راح انزل سلسلة عن لعبة ماينكرافت. كتبوا لي اذا تحبون هاي السلسلة، كتبوا لي هم. انا طبعا مودرن كومبات 5 راح اواصل بها لحد نهاية القناة. بعد ان شاء الله يمكن كل يوم جمعة انزل لعبة، يعني لعبة جديدة. كل يوم جمعة انزل لعبة جديدة. بعد راح انزل، راح اسوي سلسلة عن لعبة كلش حلوة. انتم اذا تعجبكم قولوا لي، وراح يعني راح انزل بعد العاب كلش كلش حلوة ببالي لحد هسه موجودة. برامج همينة، برامج اذا تعجبكم قولوا لي اي برنامج تريدون اسوي شرح عنه. راح انزل برامج، يعني برامج حلوة تفيدكم همينة. طبعا راح انزل سلسلة مال تحديات MC 5، يعني اذا تعجبكم، بس انا يعني ما راح اسويها هسه لان بداية بالقناة وبعدني مو كلش. اذا جاء عدد مشتركين ووصل هذا وصلتوا فجرتوا هذا المقطع لايكات، يعني اريد اعرفكم تريدون هاي السلسلة ولا لا، حتى اعرف انزل ولا لا. طبعا بعد راح اسوي تجربة على جميع الاسلحة، يعني شنو السلاح عندي راح اسوي تجربة عليه. وبعد راح اسوي همين تحديات مع المشتركين، همين اذا يعجبكم اسوي تحديات مع المشتركين. راح اسوي صفحة خاصة الي بالفيسبوك على مود تحجون وياي، صفحة خاصة بالفيسبوك الي على مود تحجون وياي على الماسنجر. طبعا lag مو طبيعي، لان هاي الاشعارات مال فيس مال ماسنجر تسوي lag مو طبيعي. فنصحك لما تلعب شيلهن، طفي اصلا الماسنجر كله طفي. هذا بالبوكس نجيبه قتلني شد. طبعا شباب، اذا تريد ترفع ليفلك، استخدم مسدس السكين. مسدس السكين سلاح يشك شك، يعني بسرعة بسرعة تصعد level. جزار ياخذ يمكن 150 XP، كلش حلو. طبعا اني طريقة لعبي همجية، يعني اروح منا واجي منا، اروح اجي منا واجي منا، فانصحك ما تجرب. انا بس على مود اخلي الخصم ما يعرف وين يضرب، ما اخليه يجيب مثلا طلقة بيه على مود اموت. فانصحك لا تجرب طريقة اللعب الهمجية يعني النظامية اذا كنت محترف. اما يعني جميع المبتدئين يلعبون هيك بطريقة همجية من هنا ومن هنا. طبعا شباب، الخبرة تجي قبل السلاح، يعني مو الا سلاح قوي وتقتل، يعني احتمال السلاح الاول بالفئة الكشافة كلش كلش مو قوي. اخذ واحد مرة طبيت ب server، قتلت واحد كاتل بيه 25 واحد، يعني كلهم اقوياء مستوى 100، وهاي خبير حرب. خبير حرب. الخبرة تيجي قبل السلاح. طبعا شباب، الانترنت ضعيف كلش كلش وما مستقر، ما مستقر ابد. يعني بقى هسه هذا اختفى. شوف الانترنت يم الخريطة احمر. هذا شباب gameplay بسيط مصوره من قبل، يعني راح ينزل التحديث باكر، التحديث مال MC5. هذا اخر gameplay بالتحديث هذا، يعني راح ينزل تحديث وراح يضيفون به فئة جديدة اسمها المهندس، وراح انزل فيديو كامل شرح عليها. راح تصير MC5 لعبة احلى من قبل، واتمنى يعني يقللون الضرر مال النوبي، هذا القنابل يعني حيل يضوج. صار المجاني شي يعني ابد ابد مو حلو، كله قنابل كله قنابل. هسه شوف، هاي معركة فريق وقنابل، عندك سلاح يا اخي اقتل بيه ما يفيد. المهم ما علينا بيهم. بعد انتم اي العاب يعني تعجبكم، اي لعبة تعجبكم، اكتبولي بال comment حتى انزلها. راح اسوي تحديات ايضا مع المشتركين، راح اسوي صفحة خاصة. طبعا هذا هنا يمنا ال pump action الرابع. ال pump action الرابع سلاح خرافي، اما راح انزل عليه فيديو تجربة. ال pump action الرابع سلاح خرافي اذا كنت تعرف له. اما اذا ما تعرف فئة المسلح فانصحك لا تجربه، لان راح تقول هذا سلاح مو زين. طبعا ال pump action يقولون يعني فئة المسلح مال قنابل شلون يعني مال نوبية، والانترنت ضعيف، شوف احمر يم الخريطة ما يسكن. المهم شباب، اذا يعني تقولون يعني مال نوبي هاي الفئة، اذا ما تعجبك لا تستخدمها، بس صراحة يعني هي فئة كلش حلوة. اما هذول هال القنابل اللي ينرفزون، شوف هذا شايل بازوكة، حل حل حل، اي جيبه شد. طبعا شباب وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة. كان معكم سيوف العراقي، قناة ماستر جيم. اذا عجبك المقطع دوس like، واذا ما عجبك دوس dislike، واكتب لي السبب ما عجبك بالمقطع، وتحياتي لك.